كل كلمة تقولها تجرح أو تداوي، كل كلمة تقولها يتبعها أثر. ليه تقول أف لأمك وأبوك؟ وكلام جارح تخسر بره؟ ليه تصرخ بوجه زوجتك وتحطمها بكلامك القاسي؟ أولادك حارمهم الكلمة الحلوة، وكل اللي يسمعونه منك سب وشتم وتجريح. كلمة حلوة بابتسامة داوي كل قلب انجرح. كلمة حلوة نكسب قلوب البشر ونزرع أحلى أثر.